السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل المعكرونة بالجبنة أو الماك أند تشيز. هي بتشبه شوي المعكرونة بالبشاميل بس كمية الجبنة أكتر بكتير فيها. بنبدأ بصلصة البشاميل ولنبلش فيها منحط ملعقتين كبار زبدة، مندوبهم، نرجع منزيد عليهم ملعقتين كبار من الطحين، منخفقن على نار هادية حتى ياخد الطحين شوية لون. هالخطوة ضرورية إن نحمص الزبدة والطحين، لأنه إذا ما حمصناهم ودغري زدنا الحليب حيضلوا في طعمة الطحين اللي بتعطي طعمة نشا بالصوص. حتى لو حسينا كمية الطحين والزبدة قليلة ما نزيد، لأنه هيدي بتكفي إنها تسمك لنا صوص البشاميل. منزيد 2.5 كوب حليب سائل بارد يكون، كرمال ما يصير عنا تكتلات، مش هيك بنحط حليب بارد على المزيج السخن للطحين والزبدة. منضيفه بالتدريج مش دفعة واحدة، ومنحرك باستمرار، ما منشيل ايدنا حتى نتجنب اي تكتلات. ما بياخد وقت، دغري ببلش يغلي ودغري ببلش يمسك معنا، كرمال هيك ما في داعي نشيل ايدنا، منضلنا عم نحرك باستمرار ومنضيف الحليب بالتدريج. بعد ما يشد القوام شوي، يعني بعد الغليان بشوي، بدنا نضيف الملح والبهار. منضيف ملعقة صغيرة ملح ونص ملعقة صغيرة فلفل أسود. اللي ما بيحب طعمة الفلفل الأسود فيه يستغني عنها، بس أنا بحس إنه هالطبق بده نكهة بهار تعطيه طعمة أطيب. ومنضلنا منخفق ليتوزع البهار بشكل جيد. نقطة مهمة هون إنه ما بدنا القوام يكون كتير سميك، لأنه هو بده يصير أكثر فسا مع الجبنة، بس بيهمنا إنه يمسك شوي ويبطل مثل قوام الحليب كتير رخو. ولنسلق المعكرونة بيلزملنا 250 جرام من المعكرونة اللي بتكون حبتن قصيرة، مش المعكرونة الطويلة. بالعادة في كيس بتكون 250 جرام والكيس 500 جرام. ناخد بعين الاعتبار انه ما نعمل 500 جرام كله لكمية الصوص اللي بالوصفة، لانه ما حتأدي وحتنشف معنا، فنحن بدنا 250 جرام. اذا كان عنا الكيس الكبير تاع 500 نقسمه بالنص. بالمي المغلية منضيف ملعقتين كبار زيت زيتون وملعقة كبيرة ملح. ونقطة مهمة هون إنه المعكرونة لهيدا الطبق ما بدنا معكرونة طويلة مثل الفيتوتشيني أو المعكرونات اللي بيكونوا حبتهم طويلة، بدنا المعكرونة القصيرة لتمتص الصوص بشكل جيد. نتركها لتستوي، بيختلف الوقت بين علبة والتانية، ومنصفيها من المي بشكل كامل. نرجع لصوص الجبنة ومنسخن البشاميل ومنضيف عليها 2 كوب جبنة شيدر مبشورة 200 جرام. ولطعم أفضل بيفضل إنها تنبشر بشكل طازة، يا عنا بالبيت يا قدامنا بالسوبر ماركت. البار اللي بدنا نشتريه منقله يبشلنا، يا ما نشتري جبنة مبشورة جاهزة، لأنه بيكون فيها نشا كرمال ما يلتصقوا الحبات مع بعضهم. وأهم شي قبل ما تشتروها أو تبشروها بالبيت ذوقوها كرمال توصلوا للطعم اللي انتو بتحبوه بالصوص. وعلى نار هادية كتير منضيفهم بالتدريج. أنا ضفت كوب، رجعت نص كوب، وآخر شي نص كوب، وعلى نار هادية جدا. نعرف إنه الصوص خلصت عنا، بس يبطل في أي تكتلات جبنة موجودة فيها. منضلنا منحرك لنوصل للقوام اللي احنا بدنا اياه، وما منشد عليها، يعني احنا ما بدنا ننشفها، بس المهم انه تدوب الجبنة. بهالوقت منكون صفينا المعكرونة ومنضيفها على الصوص. أهم شيء إنه نصفيها من المي بشكل كامل. نخلط الباستا مع الصوص. هلا في كتير عالم بيوقفوا عند هيدي الخطوة وبيقدموها مثل ما هي دسمة، يعني هيدي الكمية أنا حاطتها ل6 أشخاص، لأنه دسمة الواحد ما بيقدر ياكل أكتر من طبق صغير منها. كرمال هيك ليكون الطبق أطيب، وطالما هو بكمية صغيرة ودغري بيشبع الشخص منه لأنه دسم، حسيت إنه الجبنة على الوجه وإنه نحمصها بالفرن بيعطيها طعم أطيب لهالأكلة. هيدا شكل الباستا النهائي مع صوص الجبنة. هلأ بدنا نحطه بصينية الفرن. شفتوا كيف لازم ما نشد على البشاميل، لأنه دغري الصوص جاي على قد المعكرونة. منمدها بصينية الفرن بالتساوي. خطوة اختيارية إنه نزيد شيدر إضافي على الوجه، بيعطي طعم هيك، طعم إضافي للشيدر مش مخلوط مع الحليب. وللتحمير بدنا موتزاريلا للوجه، استعملت تقريبا 250 جرام، بس هي عن نظر، الواحد المهم إنه يعبي الوجه. وعلى فكرة بهيدا الطبق فيكن انتو تحددوا انواع الجبنة اللي انتو بدكن تزيدوها، المهم انواع الجبنة تكون تتلائم مع بعضها.
وكخطوة اختيارية إذا بتحبوا طعم هيك ما حيكون مقرمش، على فكرة حيكون مبرغل على ناشف شوي على الوجه، 3 ملاعق كبار بقسماط أو كعك مطحون. ما حيلحق يقرمش لأنه الجبنة كمان بدها تتحمر بهيدا الوقت. منفوتها على الفرن ومنحمرها من فوق لتاخد لون معنا. منقدمها مباشرة هي وسخنة، مجرد ما تبرد شوي فعلا ما بتعود صالحة للتقديم بشكل جيد لأنه بتنشف الصوص فيها والجبنة بتصير باردة، ما بلاقيها أبدا أنه طيبة تتقدم، فطيبة دغري ساخنة. وهيدي المعكرونة بالجبنة صارت عنا جاهزة. والواحد مشان دايما يكون صريح، هيدي الأكلة دسمة، يعني مثل ما قلت لكم أنه هي ل6 أشخاص، واللي كمان ما بيتقبل طعم الجبنة القوي يمكن ما يحبها كمان لهيدي الأكلة. فالناس أذواق، اللي بيحب طعم الجبنة حيتقبلها، بس طبعا مش بكميات كتيرة. صحتين وهنا. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا السبسكرايب وتضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد.